في المسبح باتجاه الغرب، شباب تحصنوا. باب المسبح، المسبح، المسبح. الله أكبر. اشتغال النيران في حاجز المسبح في خان شيخون، في معركة تحرير خان شيخون. هيئة دروع الثورة، لواء درع الفاتحين. اتعامل معي إذا شفتها بطاقة زيفية. يلا قول يا رب. يلا. معركة تحرير حاجز شيخون، ضرب حاجز المسبح مدفع 160، اشتعال النار في داخل الحاجز. هيئة دروع الثورة، لواء درع الفاتحين. الله أكبر. التصدي للطيران الحربي. الله أكبر. الله أكبر. التصدي للطيران الحربي، معركة تحرير خان شيخون. الله أكبر. بعيد بعيد كثير، ليكوا فوق السيارة ان شاء الله، ليكوا ليكوا ليك صار مسوي كبار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف الطيران الحربي على مدينة خان شيخون. الله أكبر، الله أكبر. معركة تحرير خان شيخون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله على السلامة، على السلامة، الحمد لله على السلامة. عم يرمي على الحواجز، على الحواجز. بس ان شاء الله بجاه الحبيب محمد. يطلب اسعاف. هيك هيك قبيل اسالك شو اسمه. اخوان عم يسمعك، تفضل. نور على التسعة، ابو النور على التسعة العمية، ابو النور على التسعة. راحت راحت نفذ وراح.